أحببتها، أحببتها وأقولها بصراحة، إن الكناية لا توضح ما بي. لما التقيت بها لأول مرة ومزجت حسن كلامها بخطابي، لاحت قلوب الحب في عيني لها، وتقطعت نفسي وطار صوابي، وغضضت طرفي عندها، لكنني ببصيرتي أحببت لا بترابي. هذا الهوى لا شهوة بهمية تفنى، ويبقى إثمها بكتابي. ما أنصفوا إذ يدعون محبة لجمال عين أو لبرد لعابي، سطحية عمياء لا تحفل بها، أو يعرف الإنسان بالجلباب. أرجوك لا تتغيري، إني أحبك هكذا بعباءة وحجابي. أحسبت أن السافرات ملكنني، أم خلت أن إلى سواك طلابي؟ أيرين حقي واجبا إن كن لا يرعين حق الله في الأثواب؟ لكنه التقليد أحكم أمره، والغفلة استولت على الألباب. وغدا سيرقد كلنا في حفرة، فيرين فيما قلت كل صواب. لا تحفلي بالناس، إنك منيتي ومودتي، يا شمعة المحراب، يا جملة عربية، والناس لغو لا محل له.